انا جيت هنا كذلك، هادو هي مسالة رائعه، فهمتوني. هادو اللي عنده القشوع، كيكونوا القشوع يعني رفاعين، هادو ما كيخربشوشي. حنايا هنايا ما كنغسلوش القشوع بيدنا، كنغسلوهم في la vavachia. هذا هو الشيء اللي كاين، كنغسلوهم في la vavachia. عندنا مسائل مهمة بزاف، هذه نتوما دابا كتعرفوها. نانا، هاد نانات ضروري منهم، ولكن حنا كنستعملوا اللي اقوى منهم. هذه ما كتدراشي، حنا كنستعملوا اللي هو اقوى. هذا اجاكس، هذا اجاكس رائع باش تستعملوه، فيه الصابون ديالو، فيه كلشي. هي حلفه د الومنيوم وهي فيها صابون مزيانه، المقالين الومنيوم كامل. هادو اللي كيعجبوني انا بزاف، استغفر الله العظيم. هادو كنستعملوهم من ال ordenador، الكمبيوتر، هادو نستعملوهم من الكمبيوتر، من الحاجات اللي هي ما غاديش يعني تشوفوا. ها نتوما كتشوفوا هذه خاصة بالكمبيوتر، بالطابليتيس، بالتليفونات، هذه باش كنعملوا شي المشاكل في المسائل ديال الناس. وها نتوما غادي تبداو معايا ان شاء الله، وغنوريكم شنو كاين كامل بحول الله مع قوته، بحول الله مع قوته غنوريكم شنو كاين ان شاء الله يا رب. هادو شريتهم انا، هادو خاصين بالبانيو، OK، هادو خاصين بالبانيو، جميلين، ما كيخربشوش شي البانيو، كيخربشوش البانيو، ما كيخربشوا لي شي يدي، كيجيو بجوج في ال paquete. OK، ما عندنا شي مشكل. هادو كذلك هاد سبونخات خصكم تعرفوا، هادو سبونخات خاصين بالدجاج، الدجاج اللي كتجبروا كذا. انا عاودت لكم هذا اللي كان كخصني، الدجاج ديال البانيوس والدجاج دجاج، الحاجة اللي هي الدجاج ما خصكمش يتكربش لكم وتخربش. هادو راهما غزلان، غزلان كيحمقوا يهبلوا. هادو كنشريوهم وكنخليوهم في واحد البانيو، في واحد الطرو خاص عندنا بالمسائل ديال الخدمة، حتى في دارنا عندنا، باش كنعرفوا بان هذا خاص بالحمام، هذا خاص بالمطبخ. المطبخ كيبقاو في المطبخ، وهذا كيبقاو في ود الحمام، كيبقاو عندنا مخبعين في واحد البانيو اللي كان، او واحد السطل، باش كنعرفوا هذيك المواد كاملة، هادي د البانيو، هادي د الكوزينة، هادي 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 هادي. هذا ميستول، ميستول فايري. هاد المسائل هادي دائما كنديو الحاجة اللي هي زوينة ورخيصه. هذا زوين اليدين، هذا زوين اليدين، حاجة اللي هي رخيصة. هادوك اللي نتاحيت كلها غاليين، فانا كنحاول نقربكم شوية باش تعرفوني شنو غادي نعمل في شغلي ان شاء الله يا ربي. هذا مشروع، دعيو معايا ربي الحبيب هو يوفقني ويعاونني ربي. هذا ال guantes، ولكن حنا خصنا نعملو ال guantes يعني قاصحين بزاف، لان هادو بحال مثلا هادو، لان ال producto اللي عندنا غادي يكون عندنا ال producto قاصح. هادو رخاصين، نتوما كتشوفوا ما وصلينش اورو. نتمنى الله سبحانه وتعالى يوفقني ربي، دعيو معايا. وهانتوما كتشوفوها جافيل، هادي اليوم ما بقاش الناس كيعملوا جافيل بزاف، ولكن انا قلت لكم المحلات اللي كيكونوا، اماكن اللي كيكونوا موسخين والناس ما كيبغيوش، ال client ما كيبغيش يشري المواد اللي غالية. هادو تحفة، هادو طبعا مواد غالية، تحفة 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 تحفة. هذا اجاكس، ما اجمل اجاكس، انا من دائما كيعجبني اجاكس، روعه. فكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يوقف الفيديو ديالي هنايا، وكل ما ان شاء الله ملي غنرجع من العطلة غنبدا ان شاء الله من الصفر، غنبدا نعمل لكم شوية بشوية شوية بشوية، وغادي تشوفوني شنو غادي نعمل. ودعيو معايا وربي يوفقني. هادشي كامل عملته مني غادي نستافد، تكون عندي جوج الخدمات، ومني لان كنخدم غير نص نهار، نص نهار كنبقى ضايعة في الدار، ومني يخدموا معايا واحد المجموعة الناس كيرغبوني وانني نتوكل على الله، وهما معايا ان شاء الله وربي معنا، وكل اجانب.